ايش قلتي؟ هيا هالوادم كلها عتا ابو وانا ما عندي مسافر. يا ماما يجي هسه يجي، مو كل مرة يسافر ويجي؟ مو كل مرة يسافر بحبه يطور، انا بنته شنو يسافر عني؟ خطية ماما بابا، لا تحكين هيك وياي حبيبتي. اكيد حتى لا ابوي ويسافر عني، احتاج اموت علي، بس لا صرت وكيحة نصر حبابة عادي. شو كل يوم قاعد هنا، ليش ما تقعدين ويانا تعوفينا وتطلعين؟ حتى لا اقعد يما انا شو اسوي؟ مفكورة الدنيا علي، ماما هو يسافر ويعوفني، شو اسوي؟ هو كان قاعد هنا يمي من ساعة، قلت له وين تريد تروح؟ كان واقف هنا يمي، قلت له انت وين تروح؟ قال اروح اسافر عنك، انت شو عليك؟ ما قال لك يا ماما يحبك بابا. لا قال وقال لي هسه اروح ويا عمو حسن واودي له هلا واجي، تالي طلع كذاب وتالي طلع مطول لانه مسافر. لا ما مسافر يا ماما، يوميا مو قلت لك يروح لكربلاء ويرجع؟ كان شو علينا احنا، حتى لعبنا مساء كل شيء، انا صيح على بابا، لا مثل هو يصيح علي خلينا انا بحبه بحياته وين؟ اشتاقيتي له؟ اشتاقيت له وسويت له الحاجة المرة، وقلت له هيك وهيك وهيك، يعني شفط من خير الله انتانيني من حياتي كلها، قاعدين يلغثون علي، انا شو اسوي؟ حتى لا هم يلغثون علي، حكاية وحدة كلمة ما يخلونا احكي، وحكاية وحدة يقولون حتى لا انتي. ايش تردين كان من عندي هسه؟ حتى لا بابا يقول لي انا لا اسافر عنك دوم وما اخلي لك حاجه. ليش؟ ليش؟ حتى لا واحد مفقود عنك الا بحياة الدنيا تنطر عنك، ولا هاي كوثر سأليها وقولي لها راح يجون ينتخبونك. راح يجي بابا يجيب لك حوايج يا ماما، راح على غير على مود تشتغل ويجيب السياره. مو قلتي لي اريدها الا من امريكا، راح يجيبها لك من امريكا. وين امريكا؟ بعيد واحنا ما نندلها، احنا بالسماوة، اهل السماوة خايسين. جنبيت شو بيت لسانك هذا ان شاء الله. لا ماما خطيه بابا. ماما هسه شو اسوي؟ انا قمت ابكي على بابا والوادم كلها عتا ابو، واحنا ظلينا تايهين بالشوارع طالعين دوم رادين وطالعين يوم دوم، هاي المرورة يمنا ناس شافونا. يلا بس كاف. لا والله احكي ويا الناس دوم.